صباح الخير، إن شاء الله تكونوا بخير دائما من دبي. اليوم حبيت ندير لهم la pasta اللي هي هذه. انا خيرت تاع les ressorts، enfin هذا واش صبت هنا في ال placard. Bon, bien sûr بعد ما غليتها بالماء والملح صفيتها، خليت فيها واحد الكاس هكاك تاع الماء، ماشي بزاف. Bon، درتها في البلاطو تاعي وزدت لها شوية تاع الزبدة وكاس تاع حليب وقولوا كاس ونص تاع la crème fraîche. عندي شوية la viande hachée، حمستها بشوية بصل وشوية les épices، فلفل كحل والملح، شوية تاع راس الحانوت، ودرتهم هنايا، خلطتهم bien le mélange كاع مع ال fromage. درت شوية fromage pouc وشوية fromage cheddar، bien sûr بهذيك la viande hachée وهذاك la crème fraîche والحليب، خلطتهم bien، درتهم هنا في ال plat تاعي مع الزبدة كما قلت لكم. دوكا نفرش لهم هذا ال fromage هدايا. ها ال plat تاعنا بعد ما خرج من ال four، راهو سخون. شوفوا الفروماج، واو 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 واو، بصحتكم.